يمه. تعال لك اذا ترجع. يمه، شكو شكو شكو؟ تعال محمود. شكو؟ ايش بيه انزل. محمود؟ يا جبان والله جبان. ولك يمه، شكو؟ هذا محمود. ايش بيه محمود؟ على كيفك ويا يمه، عيب من الناس. محمود اللي مربيه احنا. ايش بيه يمه؟ على كيفك. سنتين الناس. ينافق علي بالدوام. يمه. لا جيران ولا ناس. يمه. انزل. محمود صدق كذي؟ اذا ترجال انزل. ام محمود. انزل وعلمك. قول يلا يلا، على كيفك، نقعد ونسولف، نقعد ونسولف سوا يمه. شو نسولف يمه؟ وبطلوك. شو نسولف؟ وبطلوك. اليوم بطلون بسبب محمود. يمه. سنتين ايش مشتغلنا قال؟ ايش قال؟ بالدوام. انت شو مسوي؟ سنتين. انت شو مسوي؟ نفاق، كل شيء ما مسوي. إيه، غير مسوي شيء ويبطلوك؟ هو يحرقني بالدوام. يمه محمود، هاي بسبب عشرة هذا الكلب. العمر، هاي عشرة العمر. تعال انزل. طب، تعال طب يمه، حق الجورة. ما طب اليوم ولا حق ارجع الجوع. للبيت اذا ما اقتل محمود. يمه قول اسحق على راسه اليوم. يمه. الا ينزل. تعال تعال طب. انزل. هاي مو لا اخلاقنا. ترجع. تعال تعال، مو اخلاقنا، تعال ما يمه. غزر بيك ولك. ولك تعال، ما ربيناك هيك. تعال طب، تعال. ما تعال. طب يمه. لا طب والله. ما طب. يمه. اكلت لك، قلت له محمود وين يروح؟ هسه هو مو زين يصير مو زين. والله يلا. مو رجال. غصبا عليك، طب تعال طب، عيبه من الجيران. يمه. طب يمه. ترضي؟ فشلتني اربوس ما ايدك. عندنا، ما هو هالراتب هذا فصلوني. خاطري. ماكو. خاطري. انتظر رزق هنا. على الله، رزق على الله، فدوى اروح بس لك. وين يروح؟ فدوى اروح لك يمه، راح اوقع. بس وين يروح؟ فدوى اروح لك، طب يمه طب. ظل انت فوق ظل. طب طب يمه طب. طبعا هذا الصديق بيه الصديق الزين وبيه الصديق الشين. الصديق الزين يحرق القلب من يخونك، والصديق الشين تقول له الله وياك. كم صديق خان، وكم صديق باع، وكم صديق خان العشرة وخان الزاد. نقول هلا هلا بأصدقائكم. الصديق الزين تلزم ظهره وتكون إله سند ولا تخسره، لأن ما تلقى مثله.